عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم معنا في حلقة جديدة. اليوم ان شاء الله غادي نقدم لكم شوية ديال الملوي معمر، راه كيجي زوين، كنتمنى انكم تجربوه. غنبداو ان شاء الله بالمقادير اللي فيه في الحشوه. عندنا هنايا البصله، كنحتاجو البصله، شوية ديال المعدنوس نتوما كيف ما كتشوفوا معايا، شوية ديال الزيتون مقطع، والفرماج على حسب الكمية نتوما اللي غادي ديروا. هنايا بالنسبة للتبزيره اللي غادي نديرو فيه، كنديروا الملحة، شوية ديال السودانية، شوية ديال الخرقوم، الابزار والسكينجبير. ها هو صافي. وغادي نبداو ان شاء الله على بركة الله نقطعوا البصله. هنايا حنايا صافي سالينا، قطعنا البصله صافي، كنحطوها في المقلاة اللي غادي تطيب فيها. هانتوما صافي غادي نقلطو هنايا المعدنوس. صافي هنايا من بعد ما كملنا المعدنوس صافي قطعناه، كناخذوا ديك البصله كنديروها في المقلاة وكنديروا غير شوية ديال المعدنوس، ما كنديروش داك الكمية كاملة، لان في هذه الوصفة هذه المعدنوس كنديروه فاش كنكونوا كنديروا الحشوه. صافي ودرنا واحد نص كاس ديال الزيت ها هي، وكنخليوها فوق النار كتغلي. صافي كنزيدو ديك التبازر اللي درنا ليها هانتوما صافي، ونخليوها كطيب. صافي من بعد تبقاو تحركوها واحد شوية ديال الثومه، تقدروا ديروا واحد شوية ديال الثومه، غير واحد شوية. صافي هنا غادي نخليوها هنايا كما كتشوفوا، غادي نخلطوها شوية. صافي غنخليو هاد الحشوه هادي حتى كتهبط، وغندوزو ان شاء الله للعجين. صافي هنايا كندوزو للعجين اللي كنحتاجو ليه. هنايا نتوما زلافه ديال الدقيق الابيض ونص زلافه ديال الفينو صافي، وكاس ديال الماء بارد خلاص. صافي هنايا كنديرو شوية الملحة واحد القبيصه وشوية ديال الخميره صافي، وتنبداو. بالنسبة للماء ماشي بالضبط، يعني على حسب القدر. الا كانت العجينة كتشرب كنديرو كثر. صافي خلاص نتوما غتعرفوا عينكم مزيان. صافي ها حنايا دابا عجناها هنايا جمعناها وكنخليوها ترتاح شوية. صافي ها نتوما هنايا فاش سالينا داك العجين، هانتوما فرقناه هنايا. ودهناه بشوية ديال الزيت. وهاد الزيت هنايا اللي دهناه بها راه ديال الحشوه النيت. هانتوما كنشدو ديك الحشوه كنصفيو منها ديك الزيت، ها هي كنحيدوها فحال هكذايا، كنخليو الحشوه فحال هكذايا صافي. وهنا باش غادي نعمرو الفرماج والزيتون صافي. وكنبداو باول وحده. صافي كنديرو الزيتون. والفرماج هنايا صافي. وكنحاولوا نسدو هاد الملويه هادي فحال هكا. صافي كنحطوها هنا ترتاح. حنا نعاود نتوما كنحطوها ترتاح وغنعاودو معكم هنايا وحده اخرى. صافي هنايا باش كنساليو التعمار ديال هذيك الملويات ديالنا، هما كنقرصوهم بحال هكذايا كنعجنوهم. غير هو واحد المسالة كنت نسيتها قبيلات، فاش كنديروا الحشوه كنزيدوا عليها شوية ديال المعدنوس اللي كنا خلينا، يعني كنضيفوه مع الزيتون ومع ديك البصيله المشحره وفرماج. صافي هنايا هي وحده هي بدات كتخلى لنا شي شوية هنايا كما كيف ما كتشوفوا. بس غير باش ما تنساوش تزيدوا شوية ديال هذاك المعدنوس مع الحشوه. صافي غنزيدو هنايا الثانية. شوية مع داك الفينو حاولوا ما تكثروش باش ما تحلكمش، باش الا كثرتي كتبقى تسقط شي شوية في سميتو. هانتوما دابا الشكل ديالها كيفاش كتجي. المهم ان شاء الله حتى غادي نسالي وغنوريكم الشكل النهائي كيفاش جات. صافي هانتوما وهذا هو الشكل النهائي ديالو. هانتوما شوفوا كيفاش كيجي، اخرج فيه الخير والبركة. دابا هنايا غنقصتو، راه كاين طبسيل اخر. هانتوما ديك الكمية راه عطاتنا بزاف. هانتوما وكيجي زوين وبنين. وما تنساوش خلاص في الحشوه، هانتوما راه باين هنايا المعدنوس حيت كنا نسيناه قبيلات. صافي هانتوما وبصحتكم وراحتكم. ما تنساوش تابوناو معنا في القناة باش يوصلكم كل جديد، وشكرا لكم على المتابعة، وحتى الحلقة اخرى ان شاء الله. الله يعاونكم.